كنزات الشامي خرجوا عن السيطرة، وبهالفيديو رح نعرف ليش الشامي يعتبر واحد من أغرب المغنيين بالعالم. ولكن قبل بلش استعمل فعل التنبيهات، خلينا نوصل 10000 مشترك قبل نهاية هاي السنة. في كثير منكم بيقول لي أنا كثير طول مقدمة، فبالفيديو ما رح طول مقدمة، أكثر تعليق بيجي علي لايكات رح ثبته بالفيديو الجاي. يلا خلونا نبلش. okay، بداية رح أخبركم ليش الشامي يعتبر واحد من أغرب المغنيين وكيف فانزاته خرجوا عن السيطرة. أول شيء رح نبلش ليش هو غريب. الشامي هو خارج عن القاعدة، يا عنده مجموعة كبيرة بتحبه كتير بتطبل له، إذا نزل أغنية بتطبل له، بشعة بتطبل له، حلوة بتطبل له، شو ما عمل بتطبل له، ما عمل شيء بيطبلوا له إنه ما عمل شيء. وعندكم قبل فئة بتكرهه كبير كتير، يعني نزل أغنية حلوة بيهجموا علي، ما نزل أغنية حلوة بيهجموا علي، ما نزل شيء بيهجموا، ما عمل شيء بيهجموا علي. فما في عنده ناس بالمنطقة الرمادية مثل بيقولوا، يعني ما عنده ناس مثلا شيء حلو والله بيحطوا like، شيء بشع بيحطوا like مثل كل مغنيين. مثلا حالا مغني مثل السيلاوي مثلا، لانه هو كثير بيقارنوه بالشامي. السيلاوي عنده ناس ما باين وباين، ناس بتحبه، فئة صغيرة كثير كثير بتحبه، بتحط يعني مثل بيقولوا فانزات كثير كثير له. نزل غنية حلوة أو بشع بيطبلوا له، وعنده ناس كتير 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 قليلة بتكرهه كمان نفس الشيء، شيء حلو شيء بشع كله بيهجموا عليه. وعنده الفئة العادية يلي غنية حلوة بيطبلوا له، غنية بشعة بيهاجموه. هيك إلا الشامي مقسومين قسمين، وعندكم اللي بيحبوه أعمارهم تتراوح بين 10 ل 14 سنة، وأغلبهم من الفتيات، 90% منهم فتيات، واللي بيكرهوه هن الصبيان. حتى صار يطلع ترند إنه بيسمع أغاني الشامي من الصبيان هو ألفان، ما بعرف اني هيك بيقولوا، يعني الجميع بتكرهه. وعندك البنات مش حالة بنات، بنات toxic بيسبوك وبيسبوا لك اذا بتمشي بتنتقدوا نقد صغير. انا من فترة نزلت فيديو، سبحان الله الفيديو ضرب وجاب نص مليون مشاهدة. ف عندكم 150 ألف تعليق مسبات شتايم، واللي بيعملوه انه كل وحدة عندها 16 مليون account على اليوتيوب بس لحتى تهاجم اللي بيحكي على الشامي. مش معقول، عاملين شباب شبكة تواصل مع بعضهم، هلا فيديو بينزل ضد الشامي بيصيروا يشيروه لبعضهم، ويلا فوتوا سبوا علي، يعني سبوا الشامي. اذا بتعيدوا الفيديو انا ما سبيت الشامي ولا شيء، كل اللي حكيته انه الشامي ممكن يكون هيك، ممكن يعني فيك توافقني وفيك ترفض، الا الفانزات اللي بيحبوه. ولكن مش المقابل الفانزات اللي بتكره الشامي طبلوا لي تطبيل على هذا الفيديو، تطبيل مش طبيعي. فحل وحده من فانزات الشامي هلا رح تنتقد بالفيديو، انا رح اصير من جماعه اللي بيكرهوا الشامي، فلا تنتقدوني واكتبوا لي ارائكم برماديه، لا انتم مع ولا انتم ضد، يا خيي عادي بتشوفوا هالشامي غريب ولا لا. ولكن ما فينا ننكر انه عنده كم غنية حلوة وكم غنية بشعة، وعنده كم حركة حلوة وكم حركة بشعة، ففي لازم يكون في منطقة رمادية. وبس اعطوا رأيكم بالتعليقات، يلا سلام.